رواية آنا كارنينا. الفصل الأول. الأمير يبتسم. منشأ السعادة نعمة، والشقاء منشأه نقمة. السعادة لها أم واحدة، والشقاء له 1000 أم. الأسر السعيدة ترتع في جنة، والأسر الشقية تتمرغ في 1000 جحيم وجحيم. أسباب السعادة تتشابه، وأسباب الشقاء تتفرع إلى أغصان وفروع. عائلة أوبلانسكي كانت مضطربة، ضاعت سعادتها وتلاشى استقرارها، وحف بها الشقاء من كل جانب. الزوج حاد عن الطريق، والزوجة اكتشفت ما نزع إليها قلب زوجها، فقد هام عشقا بالمربية الفرنسية الحسناء، وعاشرها معاشرة الأزواج. وساد الحزن في قلب المرأة المخدوعة، فشعرت بالمهانة، وأحست بضياع الآمال والأحلام، وقررت بعزم من حديد على صد زوجها عنها والانفراد بحياتها بعيدا عنه. وكأنها لم تتزوج قط ولم تنجب أولادا. انقضت 3 أيام عمت خلالها الفوضى، وساد الارتباك، وثبت أنه لا مفر للزوجين من الانفصال. واغتنم الأطفال فرصة هذا الجفاء الشديد، فعبثوا ما شاء لهم العبث، وسببوا للخدم من متاعب ما اضطرهم إلى التفكير بترك الخدمة والبحث عن بيت آخر يضلله الوئام ويسوده السلام. لاذت الزوجة بغرفتها، لم تتركها البتة، وهام الزوج على وجهه متنقلا من مكان إلى مكان، فإذا ما جاء المساء قضى ليله في غرفة أخرى غير الغرفة الزوجية. وفي صباح اليوم الثالث لنشوب النزاع استيقظ الأمير ستيفان أوبلانسكي من نومه كما اعتاد أن يستيقظ كل صباح، واستعاد من الذاكرة صورا من الحلم الذي ألم به، ثم تذكر فجأة أنه لم ينم إلى جانب زوجته، بل على الأريكة الجلدية في مكتبه. فتلملم ثم دفن رأسه في الوسادة، وغاص في بحور أفكاره. تذكر تلك الليلة السوداء التي حولت حياته إلى جحيم لا يطاق، وصاح وهو يرى ما جرى بصوت اليائس الولهان: إنها أصعب ميراثا من كل امرأة سواها، ولن تغفر لي، ولن تسكت عن زلتي، ولن تنسى. لقد عاد في تلك الليلة التعسة من قاعة التمثيل وهو يمشي بزهو، وتوجه إلى البيت بخطاه الثابتة، وبحث عن زوجته فلم يجدها في الردهة، فتوجه إلى غرفة المائدة فلم يجدها هناك أيضا، فحدثته نفسه بالشر: أليس مذنبا هو؟ ألا يحس المذنب بما ينتظره؟ ولما دخل أيقن أن تنبؤاته قد تحققت، وها هي زوجته تحمل في يدها ذلك الكتاب الملعون الذي كشف عن قصة الخيانة، وخفق قلبه ذعرا
وهلعا، فتمعن في وجهها فلم يجد فيه إلا اصفرارا وحزنا، ولكنه كان مرحا بطبيعته، لا يحمل الهم إلا قليلا، ولا يحزن إلا لدقائق معدودة، ويضحك إذا ألمت المصائب، ويقهقه إذا حلت الكوارث. قالت زوجته بصوت أجث صارم: أنت هنا؟ أنت أيها الإنسان الغادر، أجب، ما هذا الكتاب؟ ففتح فمه وحملق إليها دون أن يجيب، ثم ابتسم ابتسامة بلهاء، ونقل بصره بين زوجته والكتاب الذي كشف لها ارتماءه في أحضان المتعة المحرمة وجنوحه إلى الفجور في غفلة من امرأته، ومن دون أن يردعه وازع من ضمير. كانت ابتسامته البلهاء كلمة القضاء، لقد حكم بها على نفسه فأدانها وخطأها، واكتفت زوجته واقتنعت، وتنفس السعداء وهو يفكر الآن في مصيبته ويتساءل، والحيرة مستوحدة على مشاعره عن أنجح الطرق التي تذلل هذه العقبة وتقضي على الخصام وتزيل القطيعة. تساءل مليا ثم فكر، ولكنه لم يهتدي إلى حل لمشكلته، وقال يحدث نفسه بلهجة تشف طيبته وصراحته: لقد هدمت صروح أحلامي، وكدرت لذة الحياة لي ولأولادي.